كارثة كبيرة بترجعنا بالزمن 4 سنين لنهاية 2022 لما انتشر مرض كورونا اللي ابتدأ من الصين. والنهاردة في مرض جديد بينتشر ولكن بشكل مختلف علشان ما يخلوناش نكره الصين واللي بيجي من الصين. والمرة دي بقى حاجة ايه؟ عجب جاية لنا من الكونغو الديمقراطية، واسم المرض جدري القرود. حكايات عمر. أصل الحكايات. لا تكن ضيفا، كن جزءا من العائلة. اهلا وسهلا بكم اصدقائي الاعزاء. ميعادنا النهارده مع حكايه هي كارثه بكل المقاييس، ابتدت من فتره وكلنا هنواجهها الايام الجايه. فبتطلع منظمه الصحه العالميه وبتعلن حاله الطوارئ بسبب انتشار مرض مانكي بوكس او ما يعرف بمرض جدري القرود، متحور جديد واللي بدا ينتشر في العالم كله، واللي ابتدى من افريقيا وتحديدا من الكونغو الديمقراطيه. وتم اكتشاف المرض ده في الدنمارك سنه 1958 عند مجموعه من القرود كان تم احتجازها لغرض البحث العلمي. وبتعود أول حالة إصابة بشرية للفيروس لطفل عنده 9 شهور في جمهورية الكونغو الديمقراطية سنة 1970، ويبدأ بعد كده الفيروس ينتشر بين الحيوانات والبشر. وفي ولاية تكساس الأمريكية راجل بيبيع حيوانات مستوردة جاية من أفريقيا، وبيصادف إن الفئران دي كانت حاملة للمرض بالصدفة وتعدي باقي الحيوانات. وتبدأ تبان المشكلة في مايو 2003 لما كلب عض طفل أمريكي، والطفل ده كان أول حالة اتسجلت بجدري القرود في أمريكا. ولحد يونيو 2003 اتصاب أكثر من 71 شخص في أمريكا للمرض وظهرت عليهم أعراض جدري القرود. وفي 2020 اتفشى تاني وباء جدري القرود في الكونغو وتم تسجيل 4600 حالة إصابة ومات 171 شخص. ومن سنة 2022 لسنة 2023 اتسجل أكثر من 93 ألف حالة إصابة على مستوى العالم كله، ومش على مستوى جمهورية الكونغو الديمقراطية بس. وصرحت منظمة الصحة العالمية إن المرض ده بيصيب الناس اللي تعاملها مع القرود أو الحيوانات بشكل عام، مثل الكلاب البرية وكلاب الزينة والقطط والفئران والسناجب أكتر من غيرهم. والمرض ده بينتقل كمان من الإنسان للتاني، مش من الحيوانات للإنسان بس أو من الحيوانات للحيوانات بس، عن طريق الرذاذ التنفسي والاحتكاك المباشر. والمصيبة في الفيروس ده إن أعراضه مش بتبان في أول يوم، يعني ممكن تكون حامل المرض ومش باين عليك، أو تكون مش حاسس بيه. ومدة حضانة الفيروس ده بتتراوح من 5 أيام ل 21 يوم لغاية ما تظهر عليك أعراض المرض. وأعراض المرض ده بتكون عبارة عن ارتفاع في درجة الحرارة وقيء وصداع والتهاب في الحلق ووهم في الجسم وألم في العضلات والمفاصل زي أي التهاب فيروسي تاني. لكن اللي بيميز المرض ده بالتحديد هو تورم الغدد الليمفاوية في جميع أنحاء الجسم. بعد كده بيظهر الطفح الجلدي على الوش وبيتنقل لجميع أنحاء الجسم مع راحة الإيدين والقدمين. وعشان نقدر نقي نفسنا من المرض ده يجب علينا عدم لمس الحيوانات ومصافحة الناس بالإيد وغسل الإيدين باستمرار وعدم لمس الأسطح والأشياء. وصرح المدير العام لمنظمة الصحة العالمية إنه تم رصد سلالة جديدة من جدري القرود انتشرت بسرعة في شرق جمهورية الكونغو الديمقراطية واحتمال تفشيها على نحو أكبر في أفريقيا. وصرحت منظمة الصحة العالمية إن المرض ده بيتعالج من خلال الرعاية الصحية وقد يعالج ببعض اللقاحات. وللعلم السلالة دي أشد خطورة وفتكا من السلالة اللي فاتت. وفي 2024 يا صديقي وصل عدد المصابين بالمرض ده لأكثر من 17,000 واتسجلت أكثر من 500 حالة وفاة. وانتشر المرض لغاية دلوقتي في 13 دولة كلها سجلت أعراض مرض جدري القرود. وفي دكاترة قالوا إن مناعة الناس انخفضت بسبب لقاحات كورونا اللي خدوها، وإن لقاحات المرض الجديد أجسامنا مش هتتحملها بسبب المناعة المنخفضة من لقاحات كورونا اللي فاتت. فيجب علينا أخذ الاحتياطات والحذر، ويجب على الحكومات تتبع الاحتياطات اللازمة خاصة مع الناس اللي جاية من دول أفريقيا المصابة علشان المرض ما ينتشرش بشكل أكبر. ومفيش علاج معتمد لجدري القرود، لكن الأطباء بيعالجوه ببعض الأدوية المضادة للفيروسات واللي بتستخدم في علاج الجدري مثل التيكوفورمات والبرنسيدوفوفير. والبرنسيدوفوفير هو شكل غير نشط لدواء السيدوفوفير، واللي بيتميز عنه انه ممكن يستخدم لجميع الفئات العمرية زي حديث الولادة والنساء الحوامل والمرضعات. وممكن كمان يصرف البرنسيدوفوفير مع التيكوفورمات للحالات الشديدة من المرض على شكل حقن وردية. وظهرت ليلى عبد اللطيف في أكتر من لقاء وقالت إن في وباء جديد هينتشر زي كورونا هيقعد الناس في البيت من تاني. كانت المرة الأولى مع عمرو أديب ووصفت فيه الوباء بالضبط، وظهرت حوالي 3 أو 4 مرات، وإحنا هنا بنرجع وبنقول كذب المنجمون ولو صدق. والأغرب من كده طلع علينا الدكتور محمود صلاح اللي بيكمل مسيرة الدكتورة مايا صبحي وقال إن في وباء جديد هينتشر
وهم شغالين عليه دلوقتي. وفي ناس كتير أكدت كلامهم وقالوا إن ممكن يكون الموضوع ده مقصود علشان خطة المليار الذهبي، وهي تقليص عدد الناس من 8 مليار لمليار واحد يكونوا من النخبة. أما بالنسبة لما أشيع إن مسلسل سيمبسون تنبأ بمرض جدري القرود، ففي الواقع إن مقاطع الفيديو اللي أذيعت وانتشرت في الفترة اللي فاتت واللي بيظهر فيها بطل المسلسل هومر وهو قاعد على الكنبة مع القرد صور حقيقية، وكمان الفيديو اللي كان بيظهر فيه وجسمه مليان بحبوب الجدري برضه حقيقية، ولكن المسلسل ما تنبأش بمرض جدري القرود بالتحديد، لأن مقاطع الفيديو متاخدة من كذا حلقة ومتركبة. في المشهد الأول مثلا واللي بيكون فيه هومر قاعد مع القرد متاخد من الموسم التاسع لحلقة 21 واللي اتعرض سنة 1997، وكان هومر جايب القرد ده كمساعد شخصي، والحلقة نفسها ما اتكلمتش عن جدري القرود، ولكنها كانت بتتكلم عن صناعة الأخبار الدرامية علشان تحصد مشاهدات عالية. والمشهد الثاني والرابع واللي كان فيهم هومر مع الطفلة والاتنين متصابين ببقع حمراء وحبوب، فدول متاخدين من الموسم ال17 الحلقة رقم 3 واللي اتعرض سنة 2005، وبتظهر فيه ماجي بنت هومر وهي متصابة بالجدري المائي، فعملوا لها حفلة الجدري، والحفلة دي بيتجمع فيها كل الأطفال اللي ما اتصابوش بالجدري المائي قبل كده ويقعدوا مع الطفل المصاب علشان ياخدوا منه الفيروس كمناعة ليهم ويحصل لهم شكل من أشكال التطعيم. وعلشان هومر ما اتصابش بالجدري المائي وهو صغير فتعدى من الأطفال وأعراض الجدري ظهرت عليه زيهم. وبعد تجميع المشاهد دي ظهر للمشاهد إن المسلسل اتنبأ بمرض جدري القرود بسبب وجود القرد في المشاهد وإصابة هومر وبنته بمرض الجدري المائي. فأنت يا صديقي إيه رأيك في الموضوع ده؟ هل دي فعلا خطة مدروسة لتقليل عدد البشر من 8 مليار لمليار؟ ولا ده ممكن يكون فيروس عادي وانتشر دون تدخل أي بشر فيه؟ كان معكم دكتور أحمد عمر من قناتكم حكايات عمر، أشوفكم على خير، سلام.